السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متابعين قناة عالم فوزية. مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. نتمنى ربي تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا معايا الفيديو ديال اليوم ضمن الحلويات ديال العيد. اليوم غادي نشارك معكم بعجينه وحده 4 ديال الشكيلات ديال الحلويات اللي كيجيو رائعين وبلا طوابع. كيجيو غزالين بزاف، مكونات اقتصاديين بابسط المكونات. نقدروا نحضروا حلويات ديال العيد بابسط المكونات وبشكيلات اللي كيجيو رائعين وراقيين. يعني ماشي بالضروره تبقاو تكلفوا على راسكم باش تحضروا هكا حلويات، تقدروا تخدموا غير بداك الشيء اللي عندكم في البيت ديالكم وتخرجوا شكيلات اللي اروع ما يكون. فكنتمنى ان شاء الله تجربوا هاد الحلويات هادو، غادي ينالوا الاعجاب ديالكم. وكميه اللي هي كثيره ما شاء الله، كيخرجوا 128 حبه، يعني كميه اللي غادي تكون كافيه ان شاء الله باش دوزوا بها العيد. فما عليكم غير تبقاو معايا حتى الاخر باش تشوفوا معايا الطريقه والمكونات. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش توصلوا لاكبر عدد من لايك. فرجه ممتعه. ندوزو اخواتي للطريقه والمكونات بنفس الوقت. غادي نحتاج 250 غرام ديال الزبده اللي كتكون بحراره ديال المطبخ. من الاحسن تخرجوها من الثلاجه قبل ما تبغيو تخدموا بها. غادي نحاول هكا نقطعها قطع صغار باش كتعاوني في الخدمه. غادي نزيد عليها 2 كيسان ديال السكر، اي سكر سنيده. انا عبرت معكم بهاد الزليفه هادي، ولكن راه بعبار ديال الكاس ديال العنبه راه كتهز 2 كيسان، يعني غدير 2 كيسان ديال السكر. غادي نزيد 2 اكياس من سكر الفانيلا، واحد رشيشه ديال الملح اللي ضروري في الحلويات. وصافي غادي نخدم هاد الزبده هادي مع السكر مزيان. داكشي علاش قلت لكم الزبده من الاحسن هكا تخرجوها من الثلاجه من قبل، تكون بحراره ديال المطبخ باش كتعاونكم هكا في الخدمه. واهم حاجه باش تجيكم الحلوه ديالكم مرمله وتجيكم هكا هشيشه، خدموا هكا السكر مع الزبده، خدموه مزيان حتى كتلبسوا هذيك السنيده، كتلبسوها بهذيك الزبده مزيان. هكا من الاحسن تخدموا بجوج يدين كيف ما كنقولوا يد وحده ما كتصفقش. فمن الاحسن هكا تخدموا بجوج يدين كتجيكم العمليه احسن. يعني في الاول كنت كنخدم بيد وحده، ولكن جاتني يعني ما قضيه والو. من الاحسن تخدموا بجوج يدين باش دغيا كتخدموا هذيك الزبده مع السكر، كتحصلوا على عجينه كتكون بهذا الشكل هذا. دابا غادي نضيف ليها 3 د الحبات ديال البيض اللي كيكونوا بدرجه حراره المطبخ. وغادي نضيف كذلك 2 كيسان ديال الزيت. وغادي نخدموا هاد المكونات هادو مزيان. ضروري البنات تخدموا المكونات ديالكم مزيان حتى ما كيبقاوش هادوك الحبيبات ديال الزبده اولا ديال السكر في العجينه. يعني حتى كتحصلوا على واحد الخليط اللي كيكون بحال شي كريمه، كيكون خليط اللي هو املس، ما كيبقاش هذيك الزبده ما كتبقاش باينه لينا في الخليط. باش هكا الحلوه ديالكم كتجيكم زوينه، ما بقاوش هذوك القطع ديال الزبده وتضيفوا الدقيق، فكتبقى ديك الزبده هكاك يعني كتبقاو هذوك التكتلات ديال الزبده باينين. فهكا حاولوا تخدموا المكونات ديالكم مزيان. ها نتوما شوفوا معايا، راه غادي نخدم هذا الخليط هذا مزيان حتى كذوب ليا هذيك الزبده، ما كتبقاش تتبان كيف ما كتبان لكم دابا. صافي بعد ما خدمت الزبده ديالي مزيان دابا غادي نضيف 2 كيسان ديال الكوك او جوز الهند. كيف ما قلت لكم العبار دائما كيكون بكاس ديال العنبه. ضفت 2 كيسان اللي كيكونوا عامرين مزيان، وغادي نعاود نخلط هكا باليد ديالي مزيان حتى كندخل هذاك الكوك مع باقي المكونات. فبالنسبه لهاد العجينه هذه البنات راه كتجي بنينه بزاف. اي شكل واي شكل عفوا ديال الحلوه غتصاوبوا بها راه كيجي رائع وكيجي بنين. صافي هنايا غادي نبدا باضافه ديال الدقيق. هنايا ضفت في الاول 4 ديال الكيسان، وغادي نضيف 2 اكياس من خميره الحلويات او البيكين باودر او ميعاد ديال 14 غرام. صافي وغادي نعجن. بالنسبه للكميه ديال الدقيقه البنات واخا نعطيكم الكميه بالضبط اللي استعملت، فما تضيفوهاش دقه واحده، كتضيفوها شويه بشويه وانتم كتجمعوا. ها انتم شوفوا معايا، كنضيف كميه من الدقيق وكنعجن هكا وكنجمع العجينه ديالي، ومن بعد كنزيد كميه اخرى باش هكا كنتحكم في العجينه ديالي. هنا غادي نزيد 2 كيسان اخرين، يعني هنايا غادي نكون كنكون ضفت 6 ديال الكيسان، ومازال غادي نضيف مازال الدقيق. يعني هكا فاش كتضيفوا الدقيق شويه بشويه وانتم كتعجنوا كتحكموا في العجينه ديالكم، يعني ما كتجيكمش العجينه ديالكم قاصحه. ملي كتضيفوا الدقيق دقه واحده فكتحصلوا على العجينه اللي كتكون قاصحه وما عندكم مازال ما ديروا ليها. فمن الاحسن نصيحه من عندي، بقاو تضيفوا الدقيق شويه بشويه وانتم كتعجنوا. هانتوما شوفوا معايا غادي نخدم بجوج يدين هكا احسن باش كنتحكم في العجينه ديالي اكثر. وبالنسبه للزلافه الرابعه، فضفتها وبقاو ليا فيها تقريبا هكا واحد 2 معالق كبار، يعني بالضبط استعملت تقريبا 8 ديال الكيسان، ناقصه منهم
هكا واحد 2 معالق كبارين. صافي المهم كتحصلوا على العجينه اللي كتكون بهذا القوام هذا، ما كندلكوها ما والو، العجينه ما كتدلك ما والو، غير كنجمعوها كنتحصلوا على العجينه اللي كتكون رطبه بهذا الشكل هذا. صافي دابا كتحاولوا كتعطيها شكل مربع باش كيجيونا ملي كنقسموها كيجيونا قد قد. وغادي نقسموا العجينه ديالنا 4 ديال الاقسام. غادي ناخذ واحد القسم غادي نخليه هكاك، ما غاديش نضيف ليه حتى حاجه. والقسم الثاني هكا حاولوا تشكلوا العجينه ديالكم يكونوا متساويين. صافي هانتوما شوفوا معايا العجينه كيفاش تتجي رطبه تتجي طريه. صافي كيف ما قلت لكم القسم الاول غادي نخليه عادي، ما غادي نضيف ليه حتى شي اضافه. القسم الثاني غادي نضيف ليه 2 معالق كبار ديال شوكولاط فيرميسيل او فيرميسيل اسود، وكنحاولوا ندخلوه هكا في العجينه ديالنا مزيان. وتقدروا تضيفوا البنات اي اضافات، تقدروا تضيفوا هكا الكاوكاو. المهم انا غادي نعطيكم الاضافات اللي درت. صافي كنحاول انا ندخل هذيك الشكلاط او هذيك الشعريه ديال الشكلاط في هذه العجينه هذه مزيان. غادي نشكلها كويره بهذا الشكل هذا وغادي نوضعها جانبا. والعجينه ديالكم البنات ضروري تغطيوها بالبلاستيك باش ما كتنشفش ليكم، ضروري ضروري. القسم الثالث غادي نضيف ليه هنا واحد كيس ديال الفلون بالنكهه ديال الكراميل، صراحه كيعطي واحد المذاق اللي هو غزال. كنحاول هكا ندخل هاد الفلون هذا في العجينه ديالي مزيان. وتقدروا تضيفوا لهاد القسم هذا تقدروا تضيفوا معاه واحد نص معلقه صغيره ديال قهوه سريعه الذوبان، كتعطي حتى هي كتعطي مذاق اللي هو زوين. انا صراحه ما ضفتهاش، اكتفيت فقط بمذاق ديال الكراميل. صافي غادي نوضعها جانبا. والقسم الاخير اللي تبقى لي غادي نضيف ليه هنايا واحد 2 معالق كبار ديال الكاوكاو. الكاوكاو خديته هكا حمرته وطحنته مزيان مزيان، يعني ماشي غير كنهرمشوه، كنطحنوه مزيان مزيان. وغادي نضيفوه على العجينه ديالنا وكندخلوا داك الكاوكاو في العجينه ديالنا مزيان مزيان. وهادو هما الاضافات اللي ضفت للعجينه ديالي البنات، اضافات اللي هما حاولت انني نخدم معكم بابسط الاشياء. وانتم تقدروا تضيفوا هكا النكهات اللي بغيتوا في العجينه ديالكم. المهم انا حاولت انني نخدم معكم بابسط المكونات اللي يقدروا يتواجدوا عندكم هكا في البيت ديالكم، يعني بلا ما نعقد عليكم. المكونات تكونوا محتاجين شحال من حاجه تشريوها، يعني نقدروا نخدموا غير بداك الشيء اللي عندنا في المنزل ديالنا كيكون كافي، يعني ماشي بالضروره نبقاو نكلفوا على ريوسنا باش نصاوبوا هكا الحلوه ديال العيد. غادي نبدا بالقسم الاول اللي ما ضفت ليه حتى حاجه، اللي خلينا عادي غير بالمكونات ديال العجينه. غادي نشكلو، غادي ندير به هذا الشكل هذا البنات. غادي نخرج منه ديك غريبه، غريبه اللي كنقولوا ليها غريبه المسفيويه. صراحه تتجي بنينه بنينه بزاف، تتجي رائعه. صافي كتشكلوا هكا العجينه ديالكم الغريبه بالحجم اللي بغيتو نتوما، واش كتبغيو الغريبه تكون صغيره ولا كبيره. انا صراحه ما تعجبنيش هذيك الغريبه اللي كتكون صغيره، كنديرها هكا ما تكونش كبيره بزاف، ولكن بنفس الوقت ما تنصغرهاش عفوا بزاف. وانا اصلا يعني اليد ديالي في الحلوى، فانا ما كنعرفش نصغر الحلوى، يعني ديما كتجيني كبيره صراحه. يعني ماشي كتجيني كبيره بزاف، ولكن ما كنقدرش يعني قد ما صغرت ما نقدرش نتحصل على واحد الشكل اللي تيكون صغير بزاف بزاف. صافي هنايا بعد ما عمرت اللاطه ديالي بالشكل الاول، عمرت لاطه ديالي. وكتحاولوا تخليو فراغ بين كل غريبه وغريبه، لان الخميره درناها في العجينه مازال غادي تضاعف الحجم ديالها. هنايا البنات خديت بيضه كامله اللي ضفت ليها معلقه صغيره ديال قهوه سريعه الذوبان، طربتها مزيان مزيان. وغادي ندهن بها الوجه ديال الغريبه ديالي. راكم عارفين يعني الغريبه المسفيه راها معروفه، ومن بين الغريبات القدام وبين الغريبات او الحلويات اللي تيجيو بنانين بنانين بزاف. صراحه انا من محبين ديال هاد الغريبه هذه، كتعجبني، والاهم انها اقتصاديه. صافي غادي ندهن الوجه ديال الغريبه ديالي هكا مزيان، دهنوا من الجوانب ومن الفوق. من بعد كناخذ حبات ديال اللوز وكنديرهم هكا وسط من الغريبات ديالي. تقدروا ديروا هكا غير الحبات ديال الكاوكاو، يعني ماشي بالضروره تخدموا باللوز، غير انا هكا كانوا عندي هاد الحبات هادو ديال اللوز وغادي نضيفهم. صافي غادي ندخل اللاطه ديالي للفران البنات. ضروري ما انكم تسخنوا الفران ديالكم مزيان مزيان. الفران كيكون سخون، النار كتكون من الاسفل فقط، كتخليو الغريبه ديالكم حتى كتحمر من الاسفل، وكتحمروها من الوجه ديالها وتخرجوها بصحه وراحه. غادي ندوزو عفوا للشكل الثاني. هنا خديت العجينه اللي عندي، اللي ضفت ليها 2 معالق كبار ديال الكاوكاو، هي باش غادي نبدا، او هي العجينه الثانيه اللي غادي نشكلها. كناخذها كنطلقها بين 2 بلاستيكات بالدلاك. حاولوا هكا ما تلقوهاش تكون رقيقه بزاف، خليوها غليظه شويه ولكن ما تخليوهاش ثاني غليظه بزاف. صافي من بعد كتاخذوا كاس،
غير هكا كاس عادي، كاس ديال العنبة، وكتقطعوه هكا هلالات بالشكل أو بالحجم اللي بغيتو نتوما. بغيتو تستعملوا هذاك الطابع اللي تيكون ديال الهلال، ممكن. أنا هنايا خدمت معاكم كيف ما قلت لكم بأبسط الحوايج اللي يقدروا يتواجدوا عند أي سيدة في البيت ديالها. يعني خدمت معاكم هاد الشكيلات هادو ديال الحلوى بلا طوابع، يعني بلا ما تقولوا ما عندناش طوابع باش نخدموا. يعني شكل واحد اللي خدمته معاكم بالطابع. ولكن ممكن تستغناو عليه وديروا غير 3 ديال التشكيلات وتخدموا بداك الشيء اللي عندكم في البيت ديالكم. صافي بعد ما قطعت العجينه ديالي كامله هكا شكل هلالات بهذا الشكل هذا. هنا غادي نحتاج البياض بيضه واحده، وغادي نحتاج كاوكاو اللي عندي مهرمش، أو كاوكاو كونكاسي اللي كيكون عندي بهذا الشكل هذا، كيكون مهرمش هكا، كيكون شويه غليظ. صافي كناخذ الحلوه ديالي كندهن ليها الوجه ديالها بالبياض ديال البيض، نمرمدها هكا في الكاوكاو، وكنحطها في اللاطه اللي غادي ندخلها للفران. اللاطه البنات ضروري تكون مدهونه غير في اول مره، يعني دهنت اللاطه ديالي غير فاش درت فيها الغريبه الاولى، من بعد ما بقيتش دهنتها مازال، يعني كدهنوها غير في اول مره. صافي كتستفوا الحبات ديالكم في اللاطه، وكتخليو مسافه بين كل حبه وحبه لان كيضاف الحجم ديالهم في الفران. وصافي كتبقاو مستمرين بنفس الطريقه حتى كتكملوا الشكل الثاني كامل بنفس الطريقه اللي هي سهله وبسيطه. ودابا غادي ندوز معكم للشكل الثالث اللي ضفت ليه الشعريه ديال الشكلاط او الشكلاط فيرميسيل. غادي نشكل هذا الشكل هذا، غادي نديرو غريبه ديال الشهده. كنشكل هكا غريبه بالحجم اللي بغيتو نتوما، كيف ما قلت لكم واش كتبغيو الغريبه تكون كبيره ولا صغيره. من بعد كناخذ هذا الطابع هذا ديال الشهده وكنطبع به. الطابع ضروري من انكم دوزوه هكا من الدقيق باش ما كيلصقش ليكم. وتقدروا تطبعوا البنات حتى بداك الطابع ديال البطاطا، تقدروا تستعملوه حتى هو في هذه الحلوه هذه، غادي يعطيكم منظر اللي هو غزال. يعني تقدروا تطبعوا باي طابع عندكم هذا ديال الشهده ولا ديال الطابع ديال البطاطا ولا واحد الطابع اخر تيكون على شكل وريضه. المهم اي طابع عندكم طبعوا به هذا الشكل هذا الثالث. انا اختاريت نديرهم على شكل شهده. صافي كندير كيف ما قلت لكم غريبه بالحجم اللي بغيتو نتوما. كندوز هذاك المرشم في الدقيق باش ما كيتسقش ليا، وكنرشم كنرسم عفوا كنضغط على الحلوه ديالي بالطابع وكنوضعها في اللاطه. هنايا ممكن تشكلوا الغريبه ديالكم حتى تكملوها كامله وتعمروا اللاطه ديالكم عاد تطبعوها بالطابع. انا فضلت ندير الطريقه هذه، جاتني سهله وعمليه اكثر من انني نكمل الكميه كامله عاد نطبعها. فكندير غريبه وكنطبعها وكنحطها مباشره في اللاطه. المهم انا عطيتكم طريقه باش خدمت، نتوما غتخدموا بالطريقه اللي غادي تريحكم. صافي هنايا غادي نستمر بنفس الطريقه حتى غادي نكملها. نتوما شوفوا معايا اللاطه، حاولت انني باش نصور معكم باش نحبس التصوير. درت هكا جوج شكيلات في لاطه واحده، يعني هذه بقات عندي ديك العجينه ديال الهلال باقي ما ساليتهاش. ولكن قلت هكا باش نصور معكم باش نحبس التصوير باش نكمل كلشي مره واحده. كيف ما كتعرفوا التصوير كياخذ شويه الوقت، فقلت هكا باش نصور معكم من بعد نحبس التصوير وندوز نكمل الكميه اللي تبقات عندي. فالمهم قلت باش نوريكم الطريقه، راه كلشي كيعرفها. هاد الحلويات هادو من اسهل وابسط الحلويات اللي تقدروا تحضروها في العيد. صافي هانتوما شوفوا معايا الشكل ديال الهلال كيفاش تيجي لي. ندوزو هكا في الكاوكاو والشكل هذا ديال الشهده. صافي غندخل اللاطه ديالي كيف ما قلت لكم الفران كنخليوه شاعل، ما كنطفيوش الفران يكون سخون. كندير النار من الاسفل، تخليو الحلوه ديالكم تتحمر من الاسفل وحمروها من الوجه ديالها وخرجوها. غادي ندوزو للشكل الاخير والشكل الرابع اللي غادي ناخذ العجينه اللي ضفت ليها الفلون بالنكهه ديال الكراميل. كناخذو كذلك كنبسطو بين جوج بلاستيكات باش ما كيلصقش لينا. وحاولوا هكا ما ديروش حتى هو ما ديروش رقيق، خليوه شويه غليظ. صافي من بعد كتاخذوا اي مرشم عندكم دائري. هذا المرشم هذا اللي وريتكم، الا كان عندكم الصغير عليه استعملوه. انا عندي هذا كبير شويه، فما غاديش نرشم نهائيا بهذاك المرشم. غادي نستعمل غير هذا الكاس هذا الكاس الصغير هذا تنقولي لهم كيسان ديال حياتي. جاني هو صغير وعطاني شكل اللي هو زوين ومقاد. هذاك الطابع جاني كبير بزاف، يعني طبعت فيه وحده جربتها، جاني الشكل كبير بزاف وما عطاش داك الشكل اللي تيكون زوين. صافي كتبعوا الحلوه ديالكم بهذا الشكل هذا، شوفوا معايا. والعجينه كيف ما قلت لكم ما كنخليوهاش غليظه بزاف وبنفس الوقت ما ترقوهاش بزاف، يعني كديروها بين وبين. نتوما شوفوا معايا. غادي نحتاج كذلك بياض بيضه اللي تبقى ليا من الشكل ديال الهلال. غادي ناخذ الحلوه ديالي او الشكل الرابع، غادي ندهن ليه الوجه ديالو ببياض ديال البيض وغادي نفندو في الكاوكاو ايفيلي.
يعني هنايا ممكن تستعملوا حتى اللوز إيفيلي، ولكن يعني أنا صراحة من الأحسن تستعملوا هكا الكاوكاو إيفيلي، غيطيح ليكم أرخص من اللوز. يعني كيف ما كتعرفوا اللوز تيكون غالي، الكاوكاو تيكون رخيص. يعني هنايا 5 دراهم راه كفاتني وشاط ليا منها واحد الكمية. يعني هاد الكمية اللي تتشوفوا معايا راه غير 5 دراهم ديال الكاوكاو إيفيلي، وما كملتهاش كاملة، يعني تبقات ليا تقريبا فيها واحد نص كاس هكا. المهم هكا باش الحلوة ديالكم طيح ليكم رخيصة ما أمكن. يعني ماشي بالضرورة نخدموا مكونات اللي هما غاليين ونكلفوا على راسنا بس باش نصاوبوا حلويات ديال العيد. تقدروا تخدموا بحوايج اللي هما بساطين تخرجوا بهم حلويات اللي كيجيو راقيين في الشكل ديالهم وحتى في المذاق تيجيو غزالين. صافي كندهن كيف ما قلت لكم كندهن الوجه ديال الحلوة ديالي ببياض ديال البيض، وكنفندها في الكاوكاو إيفيلي، وكنوضعها في اللاطه ديال الفران، وكنطيبها بنفس الطريقة باش طيبت الحلوة الأخرى. يعني في الأول كيف ما قلت لكم أي حلوة دخلتوها للفران، الفران ضروري يكون سخون، كديروا النار من الأسفل ديالها تخليوها حتى كتحمر، وبطبيعة الحال النار تكون مهيلة باش الحلوة ديالكم تجيكم طايبة وتجيكم مقرمشة. فضروري النار تكون مهيلة، ما ديروش النار اللي هي مجهدة بزاف، الحلوة ديالكم تحرق ليكم وما طيبش وما تجيكمش هذيك القرمشه في الحلوه ديالكم. فضروري البنات الحلوه باش تجيكم مقرمشه وتجيكم طيبه مزيان، فضروري ديروا النار اللي هي مهيله وتخليوها طيب على خاطرها. الا درتوا النار اللي هي مجهده فما الحلوه ديالكم ما غاديش تجيكم مقرمشه نهائيا. صافي غادي نبقى مستمره انا بنفس الطريقه تنكمل الكميه كامله اللي عندي. وكيف ما قلت لكم البنات هاد الحلوه هذه ما كتاخذش منكم وقت اللي هو طويل نهائيا. يعني بالضبط خدت مني تقريبا نقولوا ساعتين، ومازال انا راه الفران عندي غير لاطه وحده كيهز ليا لاطه وحده. يعني كندير لاطه حتى كنطيبها ونخرجها عاد كندير لاطه وحده اخرى عاد تنعمر هذيك اللاطه ونعاود ندخلها. الا كان عندكم الفران تيهز جوج لاطات يعني كان عندكم فران ممكن يهز لكم جوج لاطات فدغيا غادي تساليو الكميه يعني تقدروا تحضروها في ساعه تكملوها، لان ما فيهاش الفينيسيون او ما فيهاش التزيين اللي غادي ياخذ لكم الوقت بزاف. فدغيا دغيا هي كطيبوها دغيا كطيب دغيا توجدوها ان شاء الله في اخر لحظه. اخر لحظه ممكن توجدوا هذه الحلوه هذه. بالنسبه لهذا الشكل هذا الاخير اللي شاركت معكم البنات الشكل الرابع، فها هو شوفوا معايا بعد ما طاب كنحمروها غير كياخذ ديك التحميره اللي كتكون مذهبه وكنخرجوه. وبالنسبه لي فانا غادي نزين النصف ديالو، ذوبت هكا شويه ديال الشكلاط كحل وغادي نغطس فيه هكا نص ديال الحبه. بهذا الشكل هذا كيعطي واحد التزيين اللي هو غزال صراحه. هاد الحلوه هذه تقدروا ديروا نتوما الكميه كامله تغطسوها هكا في الشكلاط. انا ما درت الكميه صراحه ما درتهاش كامله في الشكلاط، درت تقريبا النص والنص خليته عادي، لان صراحه انا كنفضل هكا الحلويات يبقاو غير عاديين، ما كيعجبونيش اللي تيكون فيهم الشكلاط بزاف صراحه. فلذلك يعني عطيتكم غير اقتراح بالنسبه للبنات اللي بغاو يزينوا هكا بالشكلاط، فغديروا هاد النص هذا. يعني كتاخذوا الغريبه ديالكم والشكل ديالكم كتغطسوا النص ديالو في الشكلاط وكتخليوها حتى كتنشف، كتحطوها هكا فوق ورق ديال الطبخ او فوق واحد البلاستيك وكتخليوها حتى كتنشف صافي كتكون واجده. وبالنسبه للشكل ديال الشهده اللي شاركت معكم البنات الغريبه ديال الشهده كذلك ممكن تغطسوا ليها النص ديالها في الشوكولاط الابيض. الا بغيتو تزينوا الحلويات ديالكم هكا بالشوكولاط، ما بغيتوش خليوهم غير سابر كما خليتهم انايا. وكيكون هذا هو الشكل الاخير ديال الحلويات اللي شاركت معكم اليوم، 4 تشكيلات بعجينه وحده وبلا طوابع وبلا كثرة المكونات. بأبسط المكونات تقدروا تحضروا حليوات اللي كيجيو رائعين لا في الشكل ولا في المذاق. واهم حاجه انهم كيجيو مقرمشين لذاذين هشاشين وكيذوبوا ذوبان في الفم. ها انتم شوفوا معايا الغريبه ديالنا، الغريبه المسفويه كتجي محمره وكتجي غزاله. وهذا الشكل اللي زينته بالشوكولاته انتم شوفوا معايا نص زينته بالشوكولاته ونص خليته عادي. والغريبه ديال الشهده كذلك تتجي محمره وتتجي غزاله. والشكل اللي درنا على شكل هلال بالكاوكاو حتى هو صراحه كيجي محمر كيجي غزال غزال بزاف. هذاك الكاوكاو كيعطي واحد التزيين اللي هو غزال. تقدروا هكا اللي بغى يزينوا كذلك هذا الشكل ديال الهلال اللي بغى يزينوا هكا بخطوط ديال الشوكولاته من الفوق ممكن. ولكن صراحه انا كنصحكم هاد الحليوات هادو خليوهم هكا سامبل كيكونوا رائعين لا في الشكل ولا في المذاق. يعني بلا ما تدخلوا الشكلاط هكا في الحلويات ديالكم بزاف. فكنتمنى ان شاء الله الوصفات ديال اليوم والاقتراح ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. والى عجبكم ما تنساونيش البنات من اللايك والتعليق زوين ان شاء الله.
كتشجيع عليا باش كنزيد نشارك معاكم وصفات أخرى، وما تنساوش تخليو ليا الاقتراحات اللي بغيتوني نشارك معاكم في التعاليق، وإن شاء الله نلبي الطلبات ديالكم. وأكيد ما ننساش نقسم معاكم الحليوات ديالنا باش تشوفوهم كيفاش تيجيو هشاشين رطبين، مقرمشين عفوا، كيجي فيهم هذيك القرمشه والهشاشه بنفس الوقت. ها نتوما شوفوا معايا هاد الغريبه هذه كيفاش تتجي. فكنتمنى ان شاء الله ما تبخلوش عليا بالتعاليق الزوينه ديالكم وباللايك. فما بقى لي الا نقول لكم مع السلامه، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ووصفه جديده.